الا قلت لك غتضحكي عليا، اول حاجة زعما اول مشكل لقيته في مورا الطلاق هو تحرقات لي البوله في الليل في بيت ولدي، وما قدرتش نوصل ليها، وخا درت الكرسي وما كاينش اللي غيتسخر ليا في داك الليل يجيب بوله. واخا كاع نمشي نجيب بوله خصني نهز ولدي بجنبي ونهبط نجيب البوله. اغرب جواب يقدر لوحدي. ومن بعد كتلقاي حلول بديله، كتولي كاين شي حد bricoleur كيكون ديما عندك التليفون ديالو، كتعلمي من التجربة. ومن بعد البوله البوطه. وحنا انا حسبني هاجر غتقول لي الوحدانية، grand amour، الناس الرومانسية. لا اشكالية في حقيقة البوله. لا والله الا حسيت براسي في ديك اللقطة تحقرت والله، تمنيت كون كنت طول من هكاك.